السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي المتابعين وأعزائي المشاهدين، اليوم إن شاء الله بيكون طبقنا بسكويت بالمكسرات مع جوز الهند مع الشوفان. نبدأ المقادير والمكونات. طبعا أنا حطيت نص الكاسة زيت وكاسة سمنة، والحين هذا نص الكاسة سكر. أضيف نص الكاسة سكر وأخلطه. أعزائي المشاهدين، الحين خلطنا نصف كاسة سكر مع كاسة سمنة ونصف كاسة زيت. أعزائي المشاهدين، الحين بنضيف كاستين شوفان، كاستين شوفان، 3 ملاعق نشا، 3 ملاعق حليب بودرة، ربع الملعقة الصغيرة بيكنج بودر، ونص ملعقة صغيرة فانيليا. الحين نخلطهم كلهم مع بعض. نضيف كمان كاسة جوز الهند، كمان نضيف كاسة مكسرات مطحونة. ركز هنا، كاسة مكسرات مطحونة. كمل العجينة. طبعا الحين أنا بعجنها بيدي بالشويش برأس صوابعي. أعزائي المشاهدين، الحين أنا كملت طبعا العجينة وكورتها. بملي الصينية وأدخلها الفرن لمدة ربع ساعة على درجة حرارة 150. أعزائي المشاهدين وأحبائي المتابعين، عندما نحطها بالصينية لازم تكون متفرقة الكبيبات عن بعض، البسكوتات بما معنى. أعزائي المشاهدين وأحبائي المتابعين، الحين طلعتها من الفرن واستغرقت مني ربع ساعة. بالهنا والعافية. أعزائي المشاهدين وأحبائي المتابعين، يمكن ما كانتش المقادير واضحة، الحين بوضح لكم إياها. قالب زبدة، نصف كاس زيت، نصف كاس سكر، نصف كاس نشا، كاس جوز الهند، 3 كاسات شوفان مطحون وجوز الهند كمان مطحون، 3 ملاعق حليب بودرة، ربع ملعقة بيكنج بودر صغيرة، رشة ملح. طبعا الدقيق مالوش مقدار، نسوي على شوي شوية.